الناس كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وبالف خير يا سيدي يا ربي وعلى احسن ما يرام. اليوم البنات قناه عالم ساميه فاطمه الزهراء الملاليه جايبه اشكال ديال الحليوات اللي ساهلين ماهلين، راقيين في المنظر وما نعاودش لكم زعما ما شاء الله عليهم يعني وساهلين، ما فيهم لا تماره لا محاين بزاف ودغيا كيوجدوا والمذاق هائل البنات. بسم الله البنات، نبدا على بركه الله. نبدا بالتشكيل الاول اللي هو البنات كيتكون عندي هنايا البنات نص كيلو ديال كاوكاو اللي مفسخه ليه الجلده ديالو، انا شريته يعني محيده ليه القشره ديالو. بالنسبه للبنات اللي ما لقاوش كاوكاو بلا قشره، غادي تشدوا كاوكاو غادي ديروه في الماء باش اون فوا يبدا جايب ديك الغليه صافي كتطفيو عليه وكتبداو تفسخوا. فاش كتفسخوه كامل غادي تشدوه البنات غادي تنشروه في السطح ولا المهم في شي بلاصه، وخاصو ينشف مزيان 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 البنات باش يدق ليكم ويتنيل ليكم مزيان، وخاصو ينشف مزيان البنات. من بعد ما كينشف مزيان غادي تطحنوه. انا البنات درت غير نص كيلو ديال الكاوكاو، المهم نتوما المقادير اللي القياس اللي قدكم ديروا. انا درت نص كيلو طحنت معاه ربعه ديال سنيده طحنتها معاه. بالنسبه للبنات اللي بغى يدير اللوز ما غاديش يحتاج الروح ديال اللوز ياك، لان غادي يدير اللوز، واللوز غادي ديروا معاه دائما اللوز كيدار معاه سكر كلاصي، اللوز كيدار معاه سكر كلاصي، كاوكاو كنديروا معاه سنيده البنات. هذه قاعده كي تنقولها ياكم. عندي رابعه قلت لكم ديال سنيده درتها مع نص كيلو ديال الكاوكاو. غادي ندير البنات عاشق ديال الكوفيتير ديال المشماش، عندي معلقه ديال الزبده. غادي نحتاج قطيرات غير قطيرات من زيت من الروح ديال اللوز، وعندي ملونات غذائيه، عندي الحمر وعندي الخضر، وانتم كيبقى الاختيار ديالكم ديال الملونات اش بغيتو. وعندي الشكلاط البيض للتزيين راني ذوبته في حمام مريم، واخا ما عرفتش يعني شريت نيت كالا اللي موالفه كندير، ولكن الكاليتي ديالها بانت ليا ما عرفتش. موالف الشكلاط البيض كيكون جاري، شفتو هذا ما ثقيل بزاف. بسم الله البنات. وعندي مزهر باش غادي نجمع غير شويه البنات. بسم الله البنات غادي ندير عاشق ديال الكوفيتير، مربى ديال المشماش، غادي ندير عاشق ديال الزبده، غادي ندير دابا الروح ديال اللوز. هانتوما البنات غادي ندير شويه ديال الروح ديال اللوز، هانتوما غير شويه. بسم الله غادي نبدا نطيق ديك الزبده والمربى. حتى يدخل المقادير يدخلوا في بعضياتهم مزيان. نبدا نزيد ماور عفوا مزهر بشويه بشويه حتى نجمع العجين. هما البنات من بعد ما جمعنا العجين ديالنا قسمته، غلبت انا الحمر على الخضر، المهم نتوما اللي بغيتو. درت شويه
فيه الملون غذائي احمر، ودرت الاخر شويه درت فيه الاخضر. غادي نشد دابا البنات، هي عندي الميكا، غادي نشد وغادي ندير حرابل. شفتوا العجينه البنات بحال هكا غيولي يتلصق لكم هكا، يعني كيتجمع. غادي ندير دابا حربيل كبير. هانتوما البنات غتشوفوا درت هكا. غادي ندوز الشكلاط، غادي ندير ليها هكا البنات باش ما يبقاوش عندي الزوائد ديال الشكلاط. غادي نزيد شويه ديال الشكلاط، هكا باش داك الشكلاط كامل البنات يمشي لنا مع سميتو العجين ديالنا وما يبقاش فيه الزوائد. صافي البنات، وغادي نكمل هكا وغادي نحط في الطاوه. نتوما البنات كي كتشوفوا دابا فاش درتها كامله بحال هكا، غادي ندخلها دابا للثلاجه. غادي نخليها حتى تشد راسها مزيان ويجمد على داك الشكلاط اللي غادي نخرجها، وغادي نقطعها. ديك الساعه انا كنقطعها هكا مايله البنات، هكا بحال المقروط، باش كتجي على شكل بليغات وكتجي زويونه. شتي هذه من بعد ما فاش بردات ليا، راه غير شويه البنات، ما تخلوش بزاف باش ما تكرمش بزاف. المهم غير يبان لكم صافي الشكلاط شد راسو. شوفوا الطريقه باش كنقطعها هكا مايله وكنبقى غاديه باش كتجينا على هذا الشكل هذا. وغادي نكمل هكا. دابا البنات غادي ندوزو للشكل الثاني اللي حتى هو اسهل ما يكون، اللي فيها البنات عندي هنايا الكوك. كي كتشوفوا البنات هذا الكوك اللي كيكون رقيق ومتسم، ما لقيتو جبتو داك الغليظ طحنوه، عاودو طحنو شويه باش سميتو باش يرقاق. وعندي هنايا نيسلي ديال الحليب. صافي البنات، وعندي الشكلاط للتزيين. غادي دابا البنات نبدا غادي نبدا البنات نكب ونخلط حتى نحصل على عجين معقول. دابا غادي ندوزو للشكل الثالث اللي من اسهل ما يكون، اللي ساهل وكيعجب الكبار والصغار بزاف. البنات عرفتي وليداتكم راه غادي يحماقوا على هذه الحلوه، وحتى الكبار عرفتي انا بعدا بالاخص راجلي راه كيموت عليها. هانتوما البنات اللي هي ساهله. عندي هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو اللي حمرته، حيدت ليه القشره وهرمشته. وعندي الشكلاط مبقاش عندي بزاف البنات، غادي ندير معكم غير كميه قليله باش تشوفوا الطريقه وكيفاش كنصاوبوا كيفاش كتجي. وعندي هنايا البنات بيمو صابلي ديال درهم. المهم درتو كيلو ديال الكاوكاو، ديروا جوج صابليات ولا هيرنيس اللي بغيتو. حتى هيرنيس راه كيجي فيها رائع، انا موافقه كندير فيها هيرنيس. دابا بغيت ندير فيها صابلي، بغيت نبدل شويه. بسم الله البنات، غادي نشدو. عندي هنايا الشكلاط، قلت لكم ما بقاش عندي الشكلاط بزاف، غادي ندير غير كميه قليله باش تشوفوا وساهله. بالنسبه للبيمو راه شويه هرمشتو وشويه سحقتو كما كتشوفوا. صافي البنات، ونبقى نحرك.
نتوما البنات دابا غادي نبدا نعمر هاد الكبيطات. عشرة كتجي هائله، وبعض المرات بحال هكا حتى الا كانوا جايين شي ضياف ولا فهمتي كتبغيو كنقول باش تعمروا باش سميتو راه حتى لاخر لحظه وكتوجد. وغادي نبقى غادي هكا البنات حتى نعمرهم كاملين، وغادي ندخلهم للثلاجه يبردوا، وها حلوتنا وجدات. دابا البنات غادي ندوزو للشكل الرابع اللي هو الصابلي، وغادي نقول لكم البنات السر باش كيجيني الصابلي هائل، واللي ذاقوا عندي تيقول لي اش دايره فيه. والسر ديالو البنات هو الكوك. هذا البنات جربوا وردوا عليا، وغادي يولي اللي ذاق عندكم الصابلي غادي يقول لكم اش دايرين فيه، وغادي يسولكم على المقادير، لان كيعطي فيه واحد الهشه ما نعاودش لكم، واحد المذاق هائل. المهم راه جربوا وردوا عليا. بسم الله البنات، المقادير ديال الصابلي عندي انا غادي ندير البنات غير نص المقادير، لان ما يعني الحلوه ما كتستهلكش عندي بزاف، وانا صراحه كنفضل يعني شي حلوه بحال هكا شي كاطو ولا شي كيك، ولا يعني كنفضلها صراحه. انا بالنسبه ليا في داري الاكثريه هادشي اللي كندير الحلوه مره كنديرها غير على حسابيه الانسان، كيجي شي وجه عزيز كيوجهكم، ولا يعني كتبغي تحطي وبحال هكا مع كويس داتاي ولا قهيوه ولا. اما الصراحه انا الاكثريه داري كندير الكاطو. بسم الله البنات، كيف ما قلت لكم غادي ندير غير نص ديال المقادير. عندي البنات نص كاس ديال الكوك، نص كاس ديال الكوك البنات اللي حمرته كيف ما كتشوفوا، غير يولي لونه بحال هكا ذهبي ياك. المهم دائما البنات كما كنقول لكم العبار بكاس العنبه، كنقول لكم العبار ديال كاس العنبه. عندي البنات كاس ديال سنيده، عندي جوج بيضات، عندي نص زبده اش كتقولوا ليها مارغرين ديال الحلويات هادي، عندي غادي ندير نص باكيه ديال الفاني غير النص، وغادي ندير كاس ديال الزيت صافي البنات، ودقيق تيبقى ليا على حسابيه الخليط. بسم الله البنات، غادي نشد، غادي ندير الزبده دائما تكون بحراره المطبخ، غادي ندير معاها سنيده، غادي نبقى ندعكها مزيان حتى تدخل في بعضياتها. عرفتي هاد الصابي راه كيجي هائل. كنت درتو البنات في الاسبوع ديال بنتي، عرفتي راه ما تشبعوش منه، كيرمي كميه كثيره، ولكن درت الدوبل ديال هاد المقادير، راه تبارك الله درت منه شي 4 اشكال. بعد ما البنات دعكت مزيان ديك السنيده هي والزبده حتى دخلت في بعضياتها، غادي نزيد الزيت، ما البنات ما دخل ما الزيت غادي نزيد دابا البيض، باش تا هو نخدمو. دابا البنات نص كاس عفوا نص طاشيه ديال الفاني، وغادي نزيد الكوب، صافي. وغادي نبدا نزيد في الدقيق بشويه بشويه
تنحصل على العجين اللي بغيت. كما كتعرفوا البنات الصابلي ما كيكونش قاسي بزاف، يكون مجموع وعاوتاني ما يكونش رطب وكيتفرتك لينا. نتوما البنات من بعد ما وجدنا العجين ديالنا كي كتشوفوا نتوما كيكون رطب. من الاحسن البنات الصابلي يبات في الثلاجه، ديروه في بلاستيكه وتبيتوه في الثلاجه. من الاحسن لما كنتوش كي تنقولوا مضروبين ولا كتحيدوا عليكم ديروه راه باش كيبات في الثلاجه راه كيجي هائل كيجي هشيش بزاف، واحد المذاق فيه هائل. هانتوما البنات دائما انا الصابلي ما كنديروش بحال هكا الدقيق وكنضربو، لا كنديرو في وسط بلاستيكه، كندير النص فيه بحال هكا العجين، كنقسم العجين لكريات كبار وكنرد عليه هكا وكنبدا بحال هكا البنات. هانتوما البنات سمحوا لي البنات بالنسبه للصابلي فاش كنت كنشكل فيه داك الفيديو مشى ليا البنات. المهم هانتوما البنات انا درت هاد التشكيل هذا في الصابلي، درت البنات جوج لصقتهم. والصابلي ديال البنات كنديرو رقيق كيجي مقرمش وهشيش، وكنديرو رقيق لان بالاخص الا كنت غادي نلصق جوج حبات يعني كنديرو رقيق. المهم درت هاد الشكل هذا هانتوما كي كتشوفوا. زينت البنات بالشوكولات نعم سمحوا لي، وبالجرجر البيض وبهاد العقيقات هادو هانتوما. الحلوه ديالنا البنات ديال الكوك اللي بالروح ديال اللوز وما زهر هانتوما البنات عشان كتجي في المذاق هائله. بالنسبه للبنات الحلوه ديال النيسلي والكوك درتهم اللي بغى يديرهم على شكل سيجار يديرهم، انا درتهم بحال هكا كبيرات كبار ودرت عليهم الفيرميسيل ودخلتهم الثلاجه يبردوا. وهذا الشكل حتى هو اللي سميتو اللي ديال الكوكنيت درتو بالملون الغذائي الخضر. وهذا البنات الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال الشوكولات والصابلي بيمو. عرفتي كتجي هائله ما تقنعوش منها. بالنسبه للصابلي البنات كاين الحبات اللي عمرتهم بالجنجلان على هذا الشكل، كاين الحبات اللي خليتهم هكا. ونتمنى البنات يكون فدتكم ونكون ان شاء الله عندنا حسن الظن ديالكم. موت عليكم البنات وكنحماق عليكم ولله يخطيكم ولله يخطي عليا تشجيعاتكم والمساندة ديالكم ليا والقناه ديالي. تبارك الله عليكم البنات. وما تنساوش البنات اللي اول مره غادي يشوفوا لا فيديو ما تنساوش تابوناو عندي وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديال قناه عالم ساميه فاطمه الزهراء الملاليه، وتوصلوا العزاز عليكم ولحبابكم. تبارك الله عليكم البنات، لا يخطيكم، كنموت عليكم وكنحماق عليكم. نهاركم مبروك، باي باي.